الدائرة، شوفوا الدورة ما فيكم بلش قطش، اسطورة عم تنحكى، يعني خليك عم تسمع ولا كلمة زيادة، لان عبيد موقف رح تدفع. عم تحكي عن عائلة فيها من كل الفئات، وعن مجرى قصتنا لنبلش بالروايات. نحن نخلق المشاكل وباختصار بنموتها، لو اسمع عنا طالع وذخيرتنا بنخلصها. مسلم مسيحي ما بنهتم الطائفية، ما بدك ما تغلط لان فوضتنا أتونية، وحصال أهلك عن أفعال الجدية، بلا بار بلا ملح بناكل بشر يوميا. عم نهرب على ضعاف نحن يا خي رجال، ضارب صرنا بس من طعمية صخر جبال. يا خي علينا ما فيك، على وجه الأرض بنحيك، علينا ما تعمل فيك، على وجه الأرض بنمحيك. من هذا اللي عم يذكر وهيدا ابن دياب، من هذا اللي عم يذكر وهيدا ابن دياب، من هذا اللي عم يهوس وهيدا ابن دياب، رح شو تضرب رح شو الجواب وهيدا ابن دياب، من هذا اللي عم يهوس وهيدا ابن دياب، من هذا اللي عم يخربش وهيدا ابن دياب، من هذا اللي عم يهوس وهيدا ابن دياب، رح شو تضرب رح شو الجواب وهيدا ابن دياب. عن جان يا صاحبي ما بقدر جغرافيا، صار عيالنا فوق كل واحد محضرة مافيا، هي قطع جزان يعني بلاش تخاطر بحياتك. انا جد عايشين فيش وحدة عم تموت حياتها، عائلة ورا عائلة عم تحكي من كل بيت.